الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أي ميدان من الميادين إلا محلول إلا المساجد. إذا أردت أن تدخل إلى المسجد فيجب عليك أن تأتي على وضوء وتعبر إلى المسجد كأنك عابر من غزة إلى طبرية عبر تل أبيب. اللهم ان هذا منكر. واش حنا كندخلوا للجامع بالتفتيش ويقلبوا لنا ويعبروا لنا؟ واش كورونا خرجت من الجامع ولا؟ لا. القهوة تجمع على براد ويشركوا في الطواليت ويشركوا في اللافابو ويشركوا حتى في الكارطة والقمر، والمسجد كأنك داخل من غزة إلى إسرائيل. أنا نعبروا لك، أنا نشوفك واش على وضوء. ما الطواليطات ديال الجامع مالهم ماشي بحال ديال القهاوي؟ بحال بحال. شحال كنجلسوا حنا في الجامع؟ 10 دقائق، والقهوة كتكشكش النهار كامل، حتى واحد ما كيعبرهم. واش هاد كورونا خرجت من المسلمين؟ لا. ما لكم لا ترجون لله وقارا.